السلام عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بالأخ العزيز المتسابق الذي اسمه سبتي جمعة عبد. راح تغني لحميد منصور؟ اي استاذ، راح أغني. أنت مجرد البرنامج لو تحب حميد منصور فعلا؟ لا، فعلا انا من معجبين كل المطربين الرواد. كلهم الرواد. اغاني السبعينات كانت كلها حلوه. المهم، ايش حافظ وايش راح تقدم لنا؟ راح اسمعك استاذ يا هو الهاب. تسمعنا، ما تسمعني الي، راح تسمع أسمعكم. الجمهور واللجنه والمشاهد. ورده استاذ. يلا يا هو يلا. روح سبتي. جميل هذا، جميل. الحان الفنان سيف فرحان. نعم. الحان الفنان. اي محسن. يا هوى الهاب مني الاحباب. يا هوى الهاب من لا استاذ، راحت. شوية أعلى. والله. اذا تروح عندك هاي انت ما تلحق بال tone. راحت راحت. لا زين، اخذ غير اغنيه لو هي هذه نفسها. حلوة. يلا بكيفك. لا، راح اغنيك صعب. okay، يلا يلا. يا الله. سلام رد. لا، صوت عليك. يلا. قصة سبتي طويلة وتعبت اللجنة هواية، لأن هو أكثر المشتركين اللي عادوا الاختبار، وكل اختبار كان يستغرق زمن طويل، لأن سبتي يرفض مغادرة القاعة بسهولة، ودائما يطلب فرص ثانية حتى يغني ويقنع اللجنة بصوته. لولا. شلونهم ذولاك لو ناسين، شلونهم ذولاك لو ناسين. راح اجيب مقص واقص كل الارتباك اللي عندك. ما بقت عندي مناعة. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي حبيبي؟ لا فتوى عينك، تعطيني مجال بس دعفت لك الاغنية. يلا بس هو هذا، يلا. عموما احنا نتشرف بك يا اخ بس سبتي. لحظة استاذ، فدوى العين. ايه. لا تمشيني، الله يخليك. لا، ما راح امشيك، راح بالعكس، انت الان وإحنا نجم يعني البرنامج. دقيقة، دوقف، راح يلا، نبدا نسوي خل غني. ثلاثة نوية، نبدا ثلاثة مكان واحد نوقف احنا وانت تكمل. فهمتني شنو؟ راح نبدا ثلاثة نغني سلامات اول ما نبدا وانت اسمع، تكمل غني ويانا. شلون مثلا؟ سلامات سلامات ريتك سلامة، لا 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 لا. صبح ومساء يا هواه يبعث سلامة. احنا بام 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 بام. وسلامات سلامات ريتك سلامات. بام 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 بام. صبح ومساء يا هواي ابعث سلامات. نشكرك. سلا، هاي سلا مدينة بالمغرب تصير يم أخسبتي. بالرباط، تصير على الضفة الثانية من النهر. سلا سلا، حتى اللجنة غنت وياك، اللجنة غنت وياك. ردك تجينا المواويل. هاي صارت قصة قصة عنتر شلون احكي لك؟ يا لا، وصل. من وين جبت؟ دفعنا حسابك، دفعنا حسابك، وصل. والله ما هو شكل، والله ما ادري ايش فيني. خلاص ابني، راح زين نأجل. روح ارتاح أجل. ونرجع لك مرة ثانية. يا حاضرين احنا، شو تريد تسوي؟ روح ارتاح وين؟ روح ارتاح. ونعيدك مرة ثانية. ما عندنا اشرطة، ما عندنا. ما اطلع استاذ، لازم اغني. ها. والله يا يلا يلا يا الله يابا، احنا راجعين هسه احنا نجيك. يا أولها مني الأحباب، يا أولها مني الأحباب، جفلت قلبي غفول بنسامكم، إذا بلتني بكل هني من أيامكم، جفلت قلبي غفول بنسامكم. استاذ بس هالمقطع الله يخليك. next. جزء عليه بعدين استاذ، راح ابقى انتظر. صح. والله ابقى انتظر. انا اقول كلا، وش تقول استاذ؟ يؤجل، انا اقول كلا ويؤجل. كلا يؤجل، يعني نعطيك فرصه، نعطيك فرصه يؤجل. ثانيه.